السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في القناه ديالكم مات ا ديستانس. اليوم غادي نشوفوا لا ديرنيير بارتي ديال لو كور ليميت ا كونتينيتي، نهايات والاتصال ديال الدوال، اللي غادي ندويو على الدوال العكسيه او لي فونكسيون ريسيبروك. بقاو معنا. شوفوا معايا هنا une fonction réciproque est tout simplement l'application inverse d'une fonction. قبل ما نشرحوا شنو هي une fonction réciproque غنبداو بواحد لو تhéorème. اش كيقول لنا التhéorème اولا المبرهنه؟ Si une fonction f est continue et strictement monotone, ah ouais, c'est strictement croissante ou strictement décroissante, sur un intervalle i, sur j. شنو j هو f de i, c'est-à-dire l'image de l'intervalle i par la fonction f. Alors, quel que soit y élément de f de i, il existe un et un seul x de i tel que y égale à f de x. نشرحوا هنا هذا الشيء. قال لك f continue est strictement monotone sur un intervalle i. Par exemple, عندنا ديما une fonction f كتكون معرفة في واحد l'intervalle i sur intervalle j. وهذا l'intervalle j راه هو الصورة ديال l'intervalle i بالدالة f qui associe x h f de x اللي كنسميوها y. اش كيقول لنا هاد التيوريم ديال لا قرينا دابا؟ كيقول لك الا كانت عندك اف كونتينيو اي ستريكتومون مونوتون، الور كيل كو سوا واحد العنصر من جي، ياك كيل كو سوا y اللي كينتمي للمجموعه ديال الوصول اللي هي جي، اولا سميوها اللي بغيتو اف دو اي، il existe un et un seul يعني un unique x qui appartient لمجموعه انطلاق i tel que f de x est égal à y. نشرح لكم هادشي مبيانيا كيفاش. دونك الا خدينا باغ اكزومبل اون فونكسيون f غنقولوا عليها ستريكتومون مونوتون، ناخذو هنا ستريكتومون كرواسونت. داكور؟ اش كيقول لك؟ كيقول لك اي عنصر خديتيه في المجموعه ديال الوصول اللي غناخذوها هي في الاراتيب، باغ اكزومبل الا خديتي هاد y1 كيقول لك راه عندها سابق وحيد x1. هنايا كيقول لك كيل كو سوا واحد y خديناه في هاد مجموعه الوصول ديال الداله، راه الا سقطنا على الداله غنلقاو عنصر واحد. باغ اكزومبل خذوا هاد y2 هنايا، سقطوا على cf، اش غنلقاو؟ x1 اولا x2 سميناه، غنلقاو وحيد. يعني علاش؟ حيت الداله متصله اي ستريكتومون مونوتون. اجي ناخذ مثال مضاد هنا باغ اكزومبل باش نفهمو احسن. خذوا لي الداله دايره بحال هكذا، ها هي لي كونتينيو سوف كو elle n'est pas strictement monotone، راه هي décroissante شويه croissante، ما هي décroissante strictement اولا ما هي strictement décroissante. خذوا لي باغ اكزومبل واحد y هنايا، y الا بغينا نمشيو نشوفوا لي زونتيسيدون ديالها اولا الصوابع، كتجي كتلقى واحد هنا، ها هو عندك واحد x1 هنا، وسقطوا عاوتاني على c1 غنلقاو عندها سابق واحد اخر x2 ماشي بحال هنا اختلينا الشرط ديال هنا ما كاينش il existe un unique. علاش؟ باسكو ما عندناش الشرط الثاني اللي هو ستريكتومون مونوتون، دونك ما كنهضروش على هاد لو كا هذا. هادشي كامل شرحتو لكم باش نبين لكم لا فونكسيون ريسيبروك. ملي كيكون عندنا اون فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون، داك الساعه كنقولوا لا فونكسيون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. الا ما عندناش هاد جوج شروط ديال لا كونتينيتي اي لا ستريكت مونوتوني، ما نقدروش نهضروا على لا فونكسيون ريسيبروك. بقاو معنا باش نوضحوا هادشي اكثر. شوفوا لا كونسيكونس ديال الهضره اللي قلنا كامل. اون فونكسيون قلنا خصها تكون كونتينيو، خصها تكون ستريكت مونوتون او لا مونوتون ستريكتومون باش نقدروا ندويو على لا فونكسيون ريسيبروك. ناخذ مثال une fonction continue est strictement croissante يعني strictement monotone، خدينا croissante sur un intervalle AB
إي خدينا هو أ بي، كيقولوا غياليز اون بيجيكسيون، تقابل ما بين أ بي إي جي اللي غادي ناخدو هو اف دو إي، يعني الصورة ديال أ بي كنا بيناها قبل، إلا كانت الدالة تزايدية راه هو اف دو أ اف دو بي كما كتشوفوا هنا في المثال. لا فونكسيون اف admet une fonction réciproque. علاش؟ باسكو strictement monotone et continue définie sur J. Attention, ما بقاش définie sur I parce que la fonction الأصلية هي اللي définie sur I، ولكن la fonction réciproque هي اللي définie فاش في f de I اللي سميناه J وكنرمزوا لها f-1. Elle est notée f-1. Donc, par exemple شوفوا معايا هنا قلنا f كيفاش دايره، راه إلا ديفيني في إي اللي سميناه حنا أ بي، مجال سميناه أ بي سور لانترفال جي اللي هو الصورة ديال إي بالدالة إف، هو إف دو إي اش غادي يكون هو إف دو أ إف دو بي. ما تكونش إف دو بي إف دو أ باسكو إف إلي ستريكتومون كروسونت، شفنا هادشي في لي فيديو اللي قبل. داكور، ناخدو إكس من إي اش كتعطينا إف دو إكس، إيكغيك إيكالا إف دو إكس. هذه هي الدالة العادية puisqu'elle continue et strictement monotone، elle admet قلنا une fonction réciproque كنرمزو لها f-1. شوفوا كيفاش كنديرو، هذه هي f-1. هنا غادي ردوا معايا البال f-1 اللي ديفيني ماشي في إي مي في جي. هاد الجي اللي كندويو عليه راه هو هذا، باش ما نعاودوش اف دو ا اف دو بي وداكشي. داكور، وغادا الاي كيتقلبوا المجالات، كيتقلبوا باسكو داله عكسيه. هنا غادي تكون عندنا ايكغيك وغادا الاش الاكس، هذه هي f-1. ولا لاحظتوا معنا هنايا، شوفوا معايا هنا راه اكس كينتمي لاي. شوفوا هنا كندويو على الداله الاولى، دابا الداله الاولى ندويو على هذه، وهاد الجهه راه غندويو على الداله العكسيه. شوفوا معايا هنا اكس كينتمي لاي و y est égal à f de x اللي كتنتمي للجي. وإلا دوينا على الدالة العكسية راه y كتنتمي للجي، فوالا اللي هو f de i، و x هو شكون؟ هو f-1 de y. هنا y égal à f de x وهنا x égal à f-1 de y. ردوا البال شكون هي هاد الدالة؟ هي f-1. دونك f-1 de y égal à x. دابا حنا باقيين في النظري، باقيين في التيوري بزاف، نحاولوا نشرحوا بشويه بشويه، ولكن في التمارين كيف ديما غادي يبان لنا الداله العكسيه غتولي تبان سهله احسن من هادشي. ناخذ هنا واحد المثال باش نفهموا احسن. عندنا واحد التكافؤ، عندنا واحد ليكيفالونس اللي كتكون عندنا اف دو ا ايت ايكال ا بي، سي ايكيفالون ان ا هي اف موان 1 دو بي. شوفوا معايا هاد ليكزامبل، ناخذ واحد الداله اف معرفه في اي، elle est définie sur i، ومجموعة الوصول هي جي. x appartient à i و f de x appartient à j كيف شرحنا قبيله. دونك المثال هو هذا، إلا خدينا هاهي الدالة f معرفة، هاهي مجموعة الانطلاق i ومجموعة الوصول j، خدينا واحد 3 ديال العناصر من i باش نبينو المثال. باغ اكزومبل شوفوا معايا هنا عندنا f de a est égal à شحال؟ est égal à 4، وعندنا f de b est égal à 1 على حسب المثال اللي كنشوفو، و f de c est égal à 2. هذه ساهله باسكو الدواء اللي شفنا قبل ساهله. دابا نرجعو لهنا، شوفوا معايا f موان شنو تغير. f موان تغيرو مجموعه الوصول ولات هي مجموعه الانطلاق، ومجموعه الانطلاق ولات هي مجموعه الوصول، ولينا غاديين في الجي للاي باسكو f موان معرفه في الجي اي نون با في اي، على ضد ديال اف. داكور، وشوفوا معايا هنا ما نبقاوش نهضروا باف، غنهضروا باف موان 1. دونك هنا اف موان 1 دو كوا؟ دو 1 est égal à شحال؟ est égal à b. f موان 1 de 2 est égal à c. f موان 1 de 4 est égal à a. إلا طبقنا هذه
في الاول هذه اللي طبقناها في هذه الامثله ديال تحت غادي نلقاو هذه اف دو ا est égal à 4 donc a هي f moins 1 de 4 هي هذه a هي f moins 1 de 4 وهنا f de b est égal à 1 donc b هي f moins 1 de 1 هي هذه و c هي f moins 1 de 2 هي هذه غنبقاو غادي نوريو ديك الامثله او فير او ميزور باش نستافدوا وباش نفهموا احسن شنو هما لي فونكسيون ريسيبروك. قبل ما نشوفوا هاد التيوريم غنشوفوا هاد الملحوظ اللي درنا هنا quel que soit x appartenant à i il a composé f par f moins 1 كنرجعوا ليدونتيتي اللي هي x. شوفوا معايا مزيان الا كانت عندنا f دو x ودخلنا عليها f moins 1 كنلقاو x سي لا فونكسيون ايدونتيتي. ردوا البال علاش قلنا حنا x appartient à i باسكو f هي اللي متحكمه في x هي الاولى شتيها ماشي بحال هنا راه f moins 1 اللي محكمه في هنايا دونك كنقولوا quel que soit x appartenant à i f rang لا f moins 1 rang f de x est égal à x elle-même. وهنا quel que soit y appartenant à j اللي هو l'image de i par la fonction f اللي هو f de i f هاد المره غادي نركبوا ب f. On va composer par la fonction f. Là, on a composé par la fonction f moins 1. Là, f rang f moins 1 de y, y elle-même. D'accord? Donc, la composée d'une fonction avec sa fonction réciproque, l'identité. L'identité est f de x égale à x. Ou la f de y égale à y. C'est-à-dire l'identité. Finalement, quand on f avec sa réciproque, la fonction identité. شوفوا معايا le théorème. اش كيقول لك si f une fonction numérique continue et strictement monotone sur i alors f moins 1 حتى هي continue et strictement monotone ولكن ماشي sur i sur j parce que f moins 1 اش كيقول لك f الا كانت continue et strictement monotone في واحد المجال i alors sa fonction réciproque اللي هي f moins 1 حتى هي غادي تكون continue et strictement monotone ولكن ماشي في i في الصوره ديال i par la fonction f اللي سميناه j اولا f de i. De même sens de monotonie que f. شنو هي de même sens de monotonie de f الا كانت f croissante f moins 1 حتى هي croissante الا كانت f décroissante f moins 1 حتى هي décroissante. D'accord? Conséquence f admet une bijection réciproque f moins 1 de j sur i. La bijection هي la continuité et la stricte monotonie. جوج. إذا كانت f معرفة من i ل j alors f moins 1 راه من j ل i. العكس bijection تقابل. داكور التقابل هو اتصال زائد la stricte monotonie خص تكون الرتابة قطعا زائد الاتصال كتعطينا la bijection اللي كنسميوه التقابل. remarque ملاحظة f moins 1 varie dans le même sens, c'est-à-dire si par exemple f est continue strictement croissante, f moins 1 est aussi continue strictement croissante. Et Allah قلنا هنا اللي كتقول عندهم même sens de monotonie ou les mêmes variations. كنقولوا f et f moins 1 ont les mêmes variations. D'abord, غنمشيو ندويو على le graphe de la fonction réciproque. شوفوا معايا هنا في le théorème. Les courbes des fonctions f et sa réciproque f-1 sont symétriques par rapport à la droite y égale à x. شنو هي la droite y égale à x هي هذه إلا خدينا هذا هو المعلم هذا l'axe des abscisses axe des ordonnées y égale à x هي هذه كتاخد هنا واحد وهنايا l'origine دونك واحد هي هاد لا droite كنسميوها y est égal à x ولا عندها سميه اخرى la première bisectrice. La première bisectrice هي اللي كتقسم المعلم على جوج. دونك هي هذه هنا شوفوا معايا هو هاد لا دروات نوار هي هذه عاوتاني هي هاد لا دروات اون بوانتي هنا وهي هاد لا دروات روج في المثال الثالث. شوفوا معايا هاد المثال الاول المثال الثاني والثالث. شوفوا معايا المثال الاول لا فونكسيون هذه للسي اف ديالها روج هي y égale à x
au carré. X au carré, sa fonction réciproque qui a y est égal à racine de x. Donc il a dit f de x il y a x au carré. Alors, f moins 1 de x, il y a racine de x. Donc, la courbe de CF ou CF moins 1 هي الحمراء هي CF والزرقاء هي C de F moins 1. Donc CF ou CF moins 1 ils sont symétriques par rapport à la droite y égale à x. De même, شوفوا معايا هذه شوفوا CF هو en rouge هي هذه و CF moins 1 هي اللي en bleu. شوفوا كيفاش دايرين متماثلين بالنسبه ل y égale à x. هذا هي la droite y égale à x. De même pour le troisième exemple, شوفوا معايا CF هي هذه و CF moins 1 هي هذه. شوف راه كتبان لا سيمتري par rapport à la droite y égale à x. اللي كنسميو سي ان اكس دو سيمتري. هنا نشوفوا ديك لا رمارك اللي قلت لكم f-1, ils ont les mêmes variations, c'est-à-dire la même monotonie. Il a quand f croissante, f-1, c'est croissante. Il a quand f décroissante, f-1, c'est décroissante. Je vous mets f qui est là, elle est strictement croissante. f-1, c'est strictement croissante. De même, je vous f, elle est strictement croissante. f-1, strictement croissante. هنا عاوتاني de même f strictement croissante هنا f-1 strictement croissante. هنا par coïncidence كيليهم ثلاثه croissante. راه attention راه بعض المرات كتكون strictement décroissante. هنا راه لاحظتوا ثلاثه امثله راه الا ما عندناش لا strict monotony راه on peut jamais parler de f-1. راه لاحظتوا هنا راه strictement croissante. راه يمكنش تلقاها croissant شويه décroissante شويه croissant. راه الا كانت عندنا شي فونكسيون en même temps croissante et décroissante راه ما كندويوش على f-1. داكور. وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو. في انتظار اخر فيديو ديال هذا الدرس اللي غندويو على لي غاسين انيان او الدوال ديال الجذور النونيه. نقول لكم وجدوا راسكم الفيديوهات الجايه اللي غتكون كامله على شكل تمارين. دونك الفيديوهات اللي غتكون جايه غيكونوا غير دي زيكزيرسيس دي زيكزامبل باش نفهموا احسن. الا عندكم شي اقتراحات او ملاحظات خليهم لي في لي كومونتير وما تنساوش بيان سور تبارطاجيو الفيديو الى عجباتكم. يلا الخوت، السلام عليكم.